السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اخواتي في الله؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وفي احسن صحة وباحسن حال ان شاء الله. قبل ما نتكلم ونقول صلوا معايا على الرسول، همك يزول ان شاء الله. ادعوا معايا يا جماعة دعوة حلوة لفلسطين. ربنا يا رب يفك كربهم، ربنا يفك حصرهم، وربنا يجعله في ميزان حسناتهم يا رب اللي بيحصل لهم ده كله. وربنا ما ربنا يرحم شهدائهم ويشفي مرضاهم يا رب. ودعوة حلوة من القلب كده خالص، من قلب خالص على إسرائيل، على إسرائيل. دعوة كده من قلوبكم. حسبي الله ونعم الوكيل. المهم يا جماعة أنا جاية لكم فيديو خفيف كده على قد الحال، بما إنكم عارفين إن أنا ما عنديش فرن يعني، فقلت نعمل معاكم إيه حبة كنافة حلوين النهاردة على قد الحال. دي يا جماعة إيه؟ كنافة بلدي. انتوا عارفين الكنافة البلدي اللي بتترش بالايد مش بالمكنة، ماشي. ودي حتة سمنة بلدي حلوة كده، زبدة لسه ما تسيحتش. دي ايد رودينا على فكرة، بتقول لكم حطوا اللايك. ماشي يا احلى اخوات في الدنيا، ربنا يخليكم ليا وما يحرمنيش منكم يا رب. و... وما تنسونيش يا اعز اخوات في اللايك والاشتراك فضلا وليس امرا يعني. لايك واشتراك عشان قناتي اكمل الشروط يا حبايب قلبي. بصوا يا جماعة، دي كنافة تعملي منها طبقة حلوة كده محترمة سميكة كده، وتروحي رشة ايه حبة سكر، ماشي. وتروحي ايه عاملة طبقة تاني وتستني عليها شوية زي ما هتشوفي معايا في الفيديو دلوقتي. تستني عليها شوية وتلفها لفتين بإيدك كده، ماشي. انا قلت يعني ايه، بما ان احنا ما عندناش فرن مش هناكل كنافة يعني، لا هناكل كنافة. قلت لك ما توقفيش نفسك على اي حاجة، ماشي. فيا جماعة ايه، تحط طبقة حلوة كده، وتحط ايه طبقة حبة سكر، حبة سكر. وبعد كده تلفها لفة حلوة بإيدك، وتروحي قلبها الناحية التانية، ما تحطش سكر تاني يعني. وتروحي قلبها الناحية التانية يا حبيبتي، وتروحي تستني برضو عليها شوية. تحطي معلقة سمنة وتستني عليها شوية، تروحي حطها في الصينية. على فكرة يا جماعة أنا الطاسة دي عاملة فيها قبل كده، عملت فيها بعسل اللي هو بتعمليه في البيت، اللي هو السكر وليمون. وده محمد ابني السكر يا جماعة اللي انا برش. بصي حط حبة سكر لان دي لو كترت لها الشربات كترت لها العسل بتتعجن، مش زي الكنافة التانية يا جماعة بتشرب الحلى بتاعها، ماشي. فبتخليها ايه حلوة كده يعني، بتخليها قد 5 دقايق على النار، 5 دقايق، ماشي. وتروحي لفها لفة حلوة، وتروحي قلبها الناحية التانية. وبعد كده يا حبيبة قلبي بتروحي ايه منزليها، لما تحسي ايه تشوفيها من تحت تلاقيها برضو حمرت خدت وش من تحت، وتروحي حطها في طبق كده. وتروحي حاطه لها انا دي كانت اخر صينيه والله معايا، كانت اخر طاسه معايا. بس محمد قال لي يما انا عايزها بالشربات، شربات الفراوله فاكرينه. بص بقول لكم ايديا نظيفه والله، احنا بنعمل الحاجه يا جماعه. بص نظافتها لازم النظافه ثم النظافه. صلي معايا على الرسول همك يزول عليه الصلاة والسلام. عليك أفضل الصلاة والسلام يا حبيبي يا رسول الله. بص على فكرة يا جماعة رودينا اللي كانت ماسكة لي التليفون فما كانتش ظابطة التصوير، معلش حقكم عليا. كل سنة وانتم طيبين. لايك يا أحلى أخوات في الدنيا، لايك فضلا وليس أمرا. لايك يا أحلى أخوات في الدنيا، ماشي. بصوها هي بتتلف يعني لما ايه يعني لما تاخد وش من تحت فبتتلف معاكي، لكن طول ما هي لازقه في الصينيه من تحت تبقى لسه ما خدتش وش. بص انا بشوفها هي كده خدت وش، هقلبها دلوقتي، ماشي. بقول لكم استنوا معايا هقلبها وارجع لكم. بصوا انا كده قلبتها، بصوا الوش بتاعها سمنه بلدي ايه والله العظيم كان طعمها تحفه.
بس بتاخد وش تاني من تحت، وبروح منزلها حطها في طبق. محمد قال لي يا ماما انا مش عايزها بعسل، عايز ايه طيب؟ قال لي عايزها الشربات العادي يا جماعه بتاع الافراح ده، شربات الفراوله. قلت له حاضر. فنزلتها حطيتها في طبق وحطيت له لها شربات فراوله يا جماعه، اللي فاكر شربات الفراوله. كل سنه وانتم طيبين اهو يا جماعه، كل سنه وانتم طيبين يا اعز واحلى واغلى اخوات في الدنيا واعز ناس. ربنا يخليكم لي يا رب وما يحرمنيش منكم، والسنة الجاية تبقى سنة هنا وسعادة علينا وعليكم يا رب. وكل سنة وانتم طيبين. ما تنسونيش باللايك والاشتراك يا احلى اخوات في الدنيا. بصوا يا جماعة بعد ما اتعملت والله العظيم والله العظيم كانت تحفة، وبألف هنا وشفا للي هيعمل واللي كل. ما تنسونيش، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.